اعلموا أن المرء يؤجر إذا دعا لأخيه المسلم بظهر الغيب. ففي الصحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: دعوة المسلم لأخيه بظهر الغيب مستجابة، عند رأسه ملك مؤكل، كلما دعا لأخيه بخير قال الملك: آمين ولك بمثل. وذلك لما في هذا العمل من الود وسلامة الصدر وخلوه من الغل والحسد. وإذا كان هذا في الدعاء لأخيه المسلم، فلا شك أن الدعاء لولاة أمر المسلمين أكثر ثوابا وأعظم أجرا، بل هو من النصيحة الواجبة على المسلم، لقوله صلى الله عليه وسلم: ثلاث لا يغل عليهن قلب مسلم: إخلاص العمل لله، ومناصحة ولاة الأمر، ولزوم جماعة المسلمين، فإن دعوتهم تحيط من ورائهم. رواه الترمذي. فينبغي للمسلم أن يدعو بالصلاح للولاة مهما اشتدت الظروف، لما فيه من تأليف الصفوف واجتماع الكلمة على المعروف